السلام عليكم وبسم الله، ونصليو على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وحكايتنا لهاد الأمسية هي خبيرة من الخيال، وهي حكاية الراجل اللي كيفهم لغة الطيور. كان يا ما كان في قديم الزمان، كان في واحد البلاد بعيدة وسط الصحراء واحد الراجل كيفهم لغة الطيور، واللي علمو هاد اللغة واخد عليه عهد باش ما يبوحش بهاد السر لحتى شي مخلوق كيف ما كان. إلا باح بيه غادي يموت في الحال. مشات ايام وجات ايام، واحد النهار تخاصم مع مراتو وبدات تغلط في راجلها وعلى صوتها فوق صوتو، والراجل مسكين حاول يدافع على راسو وشويه هو يسكت وبعد منها باش يتقي شرها وطول لسانها اللي ما فيش اي ذره احترام لراجلها، وحس بانها هي لراجل صاحب الدار ماشي هو. وشويه هو يسمع واحد الديك يتكلم مع دجاجاتو وقال: شحال ضعيف هاد صاحبونا وما عنده هيبه، غلباتو مرا وحده وسكت ليها، وانا معايا اكثر من 40 زوجه كنحكمهم كلهم، وحتى وحده فيهم ما تقدر تخالف امري او تخرج من حكامي عليها ولا تقدر تهز صوتها عليا. سمع الراجل كلام الديك لدجاجاتو وعرف بان الديك ما تيقول غير الحقيقه، وهو يتبسم وضحك باللي سمعو، وشافت مراتو كيضحك ويتبسم بلا سبب، وهي تظن بانه يستهزئ منها وقالت ليه: كتضحك عليا؟ شنو اللي ما عجبكش في حالتي؟ وشنو شفتي فيا وخلاك تضحك وتستهزئ؟ شوف، والله ما نجلس في دارك غير الا قلتي ليا شنو هو اللي شفتي فيا وضحكك. سكت الراجل وهو مغلوب على امره، وهزات المراه حوايجها ومشات عند اهلها. ومني دازت ايام مشى الراجل يرجع مراتو ويراضيها ويطلب منها ومن اهلها ترجع لدارها، ولكن مراتو بقات مصرة على رأيها، وكاين اللي في عائلتها اللي وافقها الرأي وقال: مراتك عندها الحق، لازم ما ترجعش معاك غير الا ما قلتي لينا شنو اللي خلاك تضحك عليها. رجع الزوج لدارو وهو كيحس بالضيق، ودازت بزاف الايام وطالت مدة غياب الزوجة، وهو يفكر يرجع لعند مراتو باش يراضيها مرة أخرى ويقول ليها بأن السبب اللي خلاه يضحك هو سر ما يمكنش ليه يبوح بيه، وإلا باح بيه غادي يموت في الحال وهي غادي تعيش موراه أرملة. ولكن مراتو ما صدقاتوش وظنت بأنه يكذب عليها ويلعب بعواطفها باش ترجع معاه، وقالت ليه: كلامك ماشي صحيح، وبلا ما تحاول تقنعني به. يأس الزوج من تصرفات مراته وهو يوافق باش يبوح ليها بالسر، ومن بعد يموت ويتهنى منها ويتخلص من العذاب اللي معيشاه فيه. واتفقوا على اليوم اللي غادي يخبرها بالسبب. رجع الراجل لدارو وجلس وهو مكتئب وحزين كينتظر مصيره واللي هو موتو. وملي كان جالس سمع الديك يقول لدجاجاتو: هاد السيد شحال ضعيف الشخصية وعقلو صغير، بغا يموت على قبل مرة، والله لو كنت انا بلاصتو حتى نمشي للشجرة الرمان مقابلة مع الدار ونقطع منها 7 العواد تكون مستقيمة ونحفيها حتى تولي رقيقة بحال العصا، ونجلد بها هذيك المرأة اللي ما كتحشمش حتى تهرس العواد على جسمها وتوب، ومرة أخرى ندخل سوق راسها، وهذاك الراجل المسكين ينجيه الله من الموت اللي كيتسناه. سمع الراجل اش قال الديك لدجاجاتو، وبحال إلا كان عقلو مغيب وفاق
غير دابا. مشى بالزربة لشجرة الرمان القريبة من الدار، وقطع منها 7 العواد مستقيمة، وبردها حتى ولات عصا رقيقة، وخباها في البيت. دازت الايام وجا النهار اللي اتفقت فيه مع الزوجة باش يبوح ليها بالسر على السبب اللي خلاه يضحك، وكانت ظاهرة عليه علامة القوة والنشاط. وهو يقول لمراتو: راه ما خاصنيش نبوح لك بهذا السر الخطير هنا عند عائلتك، ولكن غادي نقول لك عليه في دارنا بلا ما يسمعنا حتى شي حد، باش الا طرا ليا شي مكروه نكون بعدا في داري. ولا ما قلت لكش عليه يمكن ليك ترجعي عند عائلتك. رجعت الزوجة لدارها ودخلت مع راجلها في الغرفة، وهو يسد باب الغرفة باش ما يسمعهم حد. وشوية هو يهز الراجل العود اللي وجدو من قبل، وقال لمراتو: واش باغا تعرفي السر وبغاني نموت على قبلك؟ هاكي ها هو السر. وبقى يضربها بالعود على جسمها وهي كتغوت، وتطلب منه يحبس وما كاين ليه عتقها منه، حتى واحد ما كيسمعهم. وضربها حتى تهرست العواد 7، وحلفت ليه بان عمارها غادي تسولو مرة اخرى على حتى حاجة، وغادي تتوب من فعيلها، وما تبقاش تعلي صوتها عليه وتقلل من احترامه، وما غادي يشوف غير الحاجة اللي تعجبه في المستقبل. وخلاها وارتاحت نفسه. دازت الايام ورجعت المرأة لصحتها، ولات مطيعة لراجلها، وما بقاتش ترفع صوتها عليه، وكتحترمه وما كيسمع منها غير اللي يرضيه، وعاشوا في سعادة. وهكذا مشات خبرتي من واد الواد، وبقيت انا مع الناس الجواد.